L'équipe، السلام عليكم خوتي. نكملوا مع الحلقة رقم 6 تاع Resident Evil 4. اللي راه مورانا خوتي راهو يستنى فينا باش نكملوه. وراكم شفتوا هذيك المصيبة تاع اشلي خوتي، والله غير عيات لي مخي وخرجت لي الشيب من راسي. المهم l'équipe، نروحوا نشوفوا كيف نسلكوها وخلاص. Hunnigan, what happened? The transmission got cut off. هيا عيط لهذاك القزوم سالازار. We've jacked the line. We didn't want you Pirate to على la ligne واقف. any unnecessary information. اصبر نحكمك يا واحد لا Ah, يا واحد القزوم، so she fell into نحكمك one of our نشبعك مخبط. traps. We'll make sure we find اصبروا نحكموه نتهلاو فيه her. خوتي. Worry about her. Oh yes, I let our miserable insects out for some exercise down in the sewer. Thanks. That should keep me company, 'cause boredom kills me. I look forward to our next encounter in another life. In another life. ها اصبر نحكمك. ودوك لا اشلي هذه وين راح نصيبوها خوتي؟ ها يلا كل حال تهنيه منها هكذا، راني وحدي خير. ها هاد الباب مفتوحة. يقول لكم حاجة خوتي، والله ربيت عليها الكبده، مانيش قادر نسمح فيها. او ميم طون نقزبو شوية الرئيس خوتي، كش ما يرمي علينا، كش ما يعطينا فيلا في ميامي ولا زيد. تا خوتي حنا دخلنا direct في هذا الباب، هي راحت منا هكذا وحنا جينا منا. يا اخي هنا كاين استاذ جعفر، هاوليك وين راهو؟ والدروج ما طلعناهمش l'équipe. شوفوا قبل هاد الدروج كش ما كاين الفوق. على كل حال باينة ما كان والو، mais on sait jamais. تشيكيتشو هادي مغلوقه. هذا واش كاين؟ الدروج هادو كاع كاين باب وحده برك. يتسمى يا جماعة الخير الطريق راهي باينة، هذاك الباب اللي كنا قدامها. اللي كيبقى لي واحد فيكم باللي كاين magnum في القلعة هادي، زعما صح؟ enfin باينة باللي صح، السيد ما يكذبش عليا. تسماك لازم ما نراطيوهش، على بالكم لازم نحوسو مليح باش ما نخلوش مورانا. اصبروا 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 خاوتي، نفيريفي واش عندنا سلاح. باليش ما واش عندنا. هذا 10 وهذا 6 و9. ما عندناش بزاف بزاف رصاص على بالكم. الدم راهو كاين شوية، نزيدو نطلعوه. رحت شو ناخذ الراي الواحد من المشتركين، قال لنا كلها هكذا. ايه والله غير عنده الحق، والله غير عنده الحق. والله يا خوتي غير انا هادو كاع كنت عارف بيهم. شنو تالمو عندي بزاف ملي خدمتو، تسمى كنسيت هاد العفايس. راني نسمع الحس l'équipe، ها راني نسمع الحس هنا. شنو هادي؟ ما شفتهاش هادي. TMP هادي مغلوقة. سماك الحكاية منا. با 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 با. قلت لكم راني نسمع الحس ولا لا؟ لا شتو؟ وشنو هذاك؟ تاع shotgun. ما تقولوليش كاع ما تستعمل ال shotgun خوتي، خطيني نضيع. ولا يا شكون اللي disparaît؟ شكون اللي يولي invisible؟ شتو؟ وراهو مانيش كاع نشوف فيه. هاولي هاو شتو؟ مات مازال يا خي ستيري تعلم. هاوليك زيد له، زيد له حنموت. هيا ومات مزية، طيح ليه كاع الدم يا. واش عطالي؟ دا خير عطي لي الدم، ماك طيحت لي كاع الدم يا صاحبي. علاه combiner use. هادو كاع خضوره ما عندي، رحت نخبوهم معليش. والله قلت لكم راني نسمع عفسه خاوتي. ها واحد اخر راني نسمع فيها، ها واحد اخر. ها انا هربوا له l'équipe. ها دقيقة برك ندو هادي. هاوليك عطاو لي la main باش نضربو بركله وما ضربتوش. واه يا خاوتي ما نديش هذيك تيك، ما نديش، خلونا منه نهربوا له. علاه هاو تهبط، علاه يا ليون علاه. خاوتي الله يجازيكم دقيقة. بدا يهاوش فيا هذا، هذا ويهاوش فيا، هذا راه يهاوش فيا خاوتي، هذا راه يهاوش فيا، هذا راه يهاوش فيا. هيا موت. طريقة تلفها لي يا صاحبي. Bon طلعوا منا. هاي الباب. شو وين خرجنا؟ شو راكو تشوفوا وين خرجنا خاوتي؟ ها واحد اخر وين راه؟ حكمني يا وين راه؟ ها ما تقولوليش جا واحد اخر، ما تقولوليش. ادخل ادخل شو هنا، ولكن نوض هذا او ميت، on sait jamais. شيشه صفرا مليحه كومبينيوها مع الخضره. هاولي ها ابتي خلاص رصاص. واش نضربو بهادي؟ اخصب voilà. ها هيا موت موت. بصح كاين بزاف هاد الحيات هادوما خاوتي. Bon هنا واش خلينا؟ والو متاكدين. تشيكيتشو هذاك شما هو عندو، شما هو رافد؟ ما عنده والو. هاد السيلوله واش فيها؟ راني شفت ذخيره لداخل. هادي تاع ال shotgun، وهادي وشنو هادي خاوتي؟ لويس mémo 10 صفحات والله ما نقراهم، ما تقعدوش. جبده جبده خوتي، كان وحدي نلعب نقراهم. هادي مغلوقه parce que ما نقراها خوتي باللغه الانجليزيه ما حنفهم فيها ترن، نفهم 20% من واش هم كاتبين كاع. زيد هادي تهبط بصح هادي هاد la valve هادي كيف ندخلوا لها؟ كاش طريق من ايه؟ شوف واش ما شفناش. شتو خلينا grenade مورانا معليش. وهنا ايه كاين طريق غريبة الحالة هنا مغلوقة. هاي لك هاي لك هاي لك خوتي. شتوها شتوها خوتي، هاي لك كيفاها درنا لها حال. طرطق برجلك direct. او كنز الله يقوي الخير. هادي نبيعوها للاستاذ جعفر، بالك بك خرجنا كاش تعبان هنا مزيان. Green herb، وهادي shotgun ذخيرة. هل تشوف ال valve هادي باش يهبط الماء؟ شكيت ها باينه باينه خاوتي، باينه باين الفيلم. واش رايكم خاوتي؟ مازالني بعيد شويه باش نختموها، هي باينه بلي مازالني بعيد. Mais معليش انا راني معاه كل يوم فيديو، راني نطول شويه les vidéos باش نختموها خفيف ظريف. ليه ليه بابا بابا او جا او جا خاوتي، هذا نهربوا له، خلونا منه الله يرحم والديكم، خلونا منه. مانيش حاب نخلي الرصاص تاعي كاع هنا خاوتي. هاي نقز نقز direct، نقز وحلتو الباب هادية ورحت راه. راكم تسمعوا فيهم سيو ندو هادو ما برك اذا قدرنا. ارفد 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 وهرب. هاي الباب اخرج. هاي السلام عليكم. ماي يا حي، وقت تبعوني تبعوني خوتي خوتي تبعوني. وراهم قامنا. شو الشقورات هادوما؟ هكذا هكذا دقيقة هكذا خوتي، اجري اجري. شوفوا l'équipe ها هكذا. شفتوا العفسيسة وين راهي؟ دو هاد العفسة تانيك وندخلوا الباب. طلعوا تسلم. تنطلقوا هاد الزوج. Green herb spinel. هاد الشمعة والو، ما كاين غير هاد الباب. هامليك جماعة، شاكو ديرو؟ شاكو ديرو يا الأشرار؟ يا الأشرار شام يغنيو موني السيسي هادي منا باينة بلي شكيت نصوتيو منا. هادي خاطر تبان مغلوقة. خوتي وين راهم؟ اسمعوا، واش رايكم تيريو عليهم بقنبلة منا؟ ها؟ مات واحد برك، مات واحد برك l'équipe. جاب امليك. ولا هذاك شكون؟ جعفر هذاك. يا ودي واش راك دايره؟ تعطيني هذا، اعطيني TMP. شكون هذا خوتي؟ جعفر. دقيقة. يدي يدي. هذا خوتي، هذا جعفر هذا. ها؟ علاش راك غالق على روحك جعفر؟ عاودو نولو منا. جب. دزنا هاد الباب كانت مغلوقة، كاين هاد ال levier. دقيقة ندو هاد الكنز. قريب ما شفتوش يا محايني. بيعوهم لعمو جعفر. ودوك هذا كنا نطلعوه، واش راح يصرى زعما؟ فتحوا لنا البيبان. فتحوا لنا البيبان خاوتي. خاوتي فتحوا لنا البيبان. بصح انا هاد السلوم ما شفتوش من قبل. ها؟ شفتوه نتوما؟ عاودي هبطنا لتحت، انا مانيش حاب نهبط لتحت. فتحوا لنا الباب هادي تاع جعفر. قلتوا لي نشري عليه ال Red Nine ياك خاوتي، نبيع ال pistolet ونشري ال Red Nine. ما كاش مشكل خاوتي. دقيقة برك l'équipe، نبيعوا له déjà شوية كنوز. نبيعوا له شوية كنوز. نبيعوا له هاد ال elegant mask، butterfly lamp، green eye، velvet blue، velvet blue واحدة أخرى، spinel. بابا بابا ما نبيعلوش green herb. شحال عندي؟ 26100. اصبروا نساومو Red Nine شحال يدير؟ 14000. مليح. مالا نبيعوا له خاوتي كيما نصحتوني، نبيعوا له هاد ال handgun هذا 35500 يسوى. عجباتو، عجباتو l'affaire. عطيني تشو Red Nine. هيا هارا هذا يجي صغير، يجي هنا برك. يا اخي الرصاص تاعو كيما تاع ال pistolet عادي خاوتي. ماشي هذا، شو نسيوه؟ شباب خاوتي نطوروه شويه. واش راكم نزيدو profiter ونطوروه؟ tune up هادي Red Nine هذا، طلعوا له شويه fire power تاعو. نزيدو نطلعوا له في ال capacité خاوتي، واش رايكم؟ ما ونزيدو نطلعوا له في ال reload speed، ونزيدو نطلعوا له شويه في ال fire power هكذا وخلاص. دراهم قعدوا لي 600 برك، 600 بطاس. تما كاين الباب. واش عندنا هنا جماعه؟ واش راح نلقاو هنا؟ déjà لقينا حشيشه حمراء، ما عندناش صفراء. خصنا وحده صفراء خوتي، خساره. معليش دوك naviguer وحده. شنو هاد الموسيقى هادي؟ ما تعجبش، ما تعجبش هاد الموسيقى خوتي. هيا امشي، ما كان والو هنا. هاي داخيره. كتاب هذا واش فيه؟ 1/8. اللي عنده الوقت باش يقراه، ومن بعد نعاود نقراهم وحدي خوتي كي ن couper الفيديو هادي، parce que هم عندي في يقعدوا عندي نعاود نقراهم باش ما نضيعش الوقت. هل شو هاد الباب؟ هاوليك اللابس الاحمر. هيا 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 عندهم فليشات، شتو؟ Allí están. شتوهم خوتي. هاي روح شو نسيو ال Red Nine هذا. اروح اروح. تعال تعال هون. تعال يا اللي خلت تعبسه من راسك. اروح اروح، شك داير النقاب، شو داير النقاب؟ No dejas que escape. اروح اروح يا نينجا. زيدوا خوتي، مش واحد اخرين. هادي بالك يطردقوها عليا. كاش واحد اخرين خوتي، هادو يطردقوا على بالكم. هاوليك خوتي دوك نضربوه بال rifle هذا، واسمو ال rifle ياك؟ Rifle sniper. بصح هذا على بالكم بلي كان يضربني يعطيني direct. زيد هاو الحمر هذاك، هاوليك هاوليك، هاوليك المفتاح. شتوه شتوه ولا لا؟ Est-ce que شتوه خوتي؟ هيا هاوليك هذاك ما ماتش، والله ما مات يا جماعة. هيا ليا انا راك ثقيل بزاف ال chargement يا. هاوليك وين راهو؟ ها هكذا ومات. ها واحد اخر، ها واحد اخر مات. مات. Ça va، انا بديت شويه نولي خفيف شويه فيه خاوتي، والفت شويه les touches تاعو. كسروا هادو كاع هاك ما نلقاوه. ها شوف، شوفوا الذخيره كاع عليها هنا، شوفوا هادي يبيعوها لجعفر. هنا واش كاين l'équipe؟ ها واش كاين هنا خاوتي؟ ولا شيء. ها sûr متأكدين ما كاش باب من هيك؟ ما كان والو. رحت حليت شو الباب هادي؟ ايه واحد فوق الدرج. شتاه شتاه خوتي، خوتي هاوليك، ها دوك نوريه لكم. ها هو شتاه. اروح جو عزيزي، اروح، تعال تعال. ما قصتوش هكذا هكذا نقيسو خوتي. وشنو هذا؟ اروح ما تهربش، اروح. بتشو اروح، ايوه اروح اروح اروح. مت. هذا راك شما تعطينا؟ هذا والو. الشر الشر يا الشر. هادي تانيك الشر والو. هادي مليح. C'est bon خاوتي هنا بريكلا. ها والله راه يعطيه الصحة اللي قال لي تجيب ال Red Nine هذا، راحت لي كاع من بالي. هنا خاوتي هناك شما كاين؟ هاي داخيرة. ها هادي وين كانوا هما يتيريو عليا ياك؟ تصور لو هذاك كان لابس الاحمر، شتو رافد عفسه شغل مفتاح هرب به. هاي ليك خوتي، هاي الطريق، هاي ليك. والله ما شفتها على بالكم قبل. هاوليك حبيبنا، هيا عاود هرب منا. دوك نقعد انا نلعب معاك غمايده ولا قاعد نجري موراك. هاي باب مغلوقه. اروح اروح. ايه شوفوا شوفوا الدراهم، شوفوا العاد money. وين راهو؟ خاف مني هذا خوتي، يا خواف. ارواح ارواح. هيا ارواح. هذوك صحاب ال bouclier ما كانوش من قبل. ها جبت ال mitraillette. زاكات زاكات l'équipe، زاكات زاكات. هذا خوتي. دقيقة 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 دقيقة، ما دقيقة ما والو. دور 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 دور. رجليه صار له والو. هكذا هاي قسني. حيقيسني حيقيسني خاوتي، قلت لكم بلي حيقيسني ولا لا؟ لا مشكل في ال shotgun هذايا، المشكل تاعو ايه في ال shotgun خاوتي. شوفوا المشكل تاعو وين راهو، كاين بزاف باش يشارجيه، بصح كي نشارجيه اروح نتكا عليه، اروح شار لحق ليا بلا راس خوتي. هذاك علينا واحد ال sniper نعطوه منا من الفوق، نعطوه منا يا خوتي. وين راهو؟ هاوليك هاوليك، منا نجيب، منا نقدر نجيبو خوتي، منا نقدر نجيبو خوتي. على بالكم خاصني oui تنداوي قبل ما نريسكيش، ها ما نريسكيش خوتي. كومبيني و هادي وشنو هادي؟ خضرة. نكومبينيو خوتي الخضرة مع الحمراء وناكلوها. هاي والله عاود تخرج لي Red Nine. ها وليك المفتاح اللي قلت لكم عليه، هذا هو المفتاح اللي قلت لكم عليه خوتي. هيا مين صوتي؟ هاي لك هنا برك. شتو المفتاح اللي قلت لكم عليه خوتي؟ هاولي you got the gallery key. هذا gallery key واش نفتحو به زعما l'équipe؟ ها ماشي هذاك الباب اللي جزنا عليها من قبل. صبروا دقيقة دقيقة خوتي، ماشي هذا اللي هو هنا الفوق. ايه هذاك الباب اللي كانت قدامنا خوتي، عقلتوها اما باب ولا لا؟ لا دوك نوريها لكم دقيقة بركة. هاي منا خوتي وحنا هبطنا وكدا، ماشي منا. هادي هي l'équipe، هادي كانت مغلوقة يا اخي من قبل. هادي هي اللي حكيت لكم عليها، gallery key. هادي voilà، هادي هي remarqué direct. هادي خوتي كتر كتر الكنوز نبيعوهم باش دراهم هادوك نشرو بازوكا خوتي. بصح هادي فيها إنا. ذخيرة ودراهم. هادي خوتي هادي فيها إنا. هادي The sacrifice of six lives shall make with the true. لغز هذا خوتي. شحال قالوا لي؟ 6. شحال كاينين هنا؟ 3 5 6 7. بلا switch switch. لازم نجيبو 6 2 3. شو هكذا هكذا بزاف بزاف. A few moments later. 5 6 voilà. هادي شابة خوتي، طولتش معاها بزاف بزاف. ها نفتحوا لنا passage secret. يا درا هاو القزوم، هاو عقلتم الشابونه تاعو صفر العينين. ها عينيه تقول تاع حنش والافعى. Old man. شاك داير رجاله في فمك شمش. الشيخ القزوم. شوفوا les gardes corps تاعو كش عاملين. واش هذاك اللي يزغد في فمهم؟ Absolute control. Well, I really don't give a damn. Rain or shine, you're going down. بابا بعث لي الجنود تاوعو، بعث لي الجنود خوتي. بعث لي الجنود تاوعو يا محينك. وواحد راه في فاس، واحد في ليشات. بعث لي بزاف. زادو سكروا عليا البيبان. بعث لي بزاف خوتي على بالكم. رحت شرموا عليهم grenade. انا شلتها بعيدة معليش شابة. ما ماتش هكذا، مات دور. هم زادو لحقوا صحاب الفليشات. تاي فوقهم عفايس هذوك تاع النار نتيريوها عليهم اذا قدرت نقيسهم. بصح charger charger خفيف. وراهم خوتي هذوك الزوج، وراهم هاملين. هامليك خوتي. هاي تيري عليها بالفليشات. voilà هذا مات. ورا الزوج. هاوليك هاوليك. شتوه شتوه خوتي، شتوه ولا لا؟ لا هذا شتوه. هيا موت موت موت. لا لا ترجع. افتحوا لي البيبان. هذه باب، هذه وين تدي؟ اه طلع الفوق دروج. فتحوا لي البيبان، زادوا لحقوا واحد اخرين. والله غير هاولي. مازال ما ماتش. ها سكين. واحد من الفوق ثاني. هاولي اللي كيديروا هذا الساعة خوتي. هذاك مات، قعد واحد هنا الفوق. هاوليك وين راهو؟ ها قاسني. هاوليك قاسني خوتي، يا خوتي قاسني. هاك هاد لا في الشباب. خلاصو l'équipe parce que حبست الموسيقى. صح هنا واش كاين؟ هنا ما كان والو هكذا. ها كاين باب هادية. وشنو هادي؟ spinel. ندو هذا دراهم تاعو. هادي مغلوقة. ورصاص تاع زاد 9. OK l'équipe، OK. قلنا كاين هنا باب ولا هيك باب هكذا. هادي واش فيها هادي؟ قفلة. ما تعبش هاد القفلة. زيد شو الفوق، كش ما كاين الفوق؟ والو. شفت واحد الباب هنا خاوتي مقبل. هادي هي. bon هادي غلقوها خلينا منها. هادي شفت فيها دروج طلعنا الفوق. ها عشب صفر. عشب صفر هذا نستعملوه l'équipe. ها كومبينيوه مع الخضر. voilà زاد طلعنا شويه الدم. بصح كيف خاوتي نفس الطريق. دقيقة شوف الخريطة. ندي العشب هذاك، ندي العشب هذا قبل ما نساو. هاي لك باب بلا ما نشوف خريطة. هاي باب. لا هذه اللي دوك كنا فيها خاوتي. شوف لي خريطة شوف. ودوك هنا واش نديرو؟ destination تحت. تسماك هنا واش ربحنا هنا؟ ما فهمتش انا. The security system's active. I have to deactivate it first. Deactivate system security. وين راهو بصح system security هذا تاعهم؟ ايه هذا هاولي. هاي القصة خوتي، وهاوليك كنز. صافي شحال نلحق انا كيطلع لتماك كاع. ها؟ ايه صوتي منا، صوتي ولو منا خوتي. لا صوتي لعندو، علاه صوتي لتحت. هذا كيف نلحقلو خوتي؟ ولا نعبزو هذيك البوطونه اللي شفناها من قبل. لا راهي غير هنا الدور هادي. بريسي تشوف. ايه voilà بحلو لنا الطريق. داروا لنا جسر صغير pont miniature. والله شميتها كي شفت هذيك العفسه خارجه من العفسه الزرقاء هذيك، عرفت بلي فيها إنا. رحت شو عزيزي حل شوف. ايه الراس تاع الغزاله وراهم فتحوا لنا البيبان. راس تاع الغزاله خوتي تسمى خصنا سباع ياك هكذا. وراهم البيبان يحلوهم لتحت. شوف لي تشو هادي قبل لا هادي. هذه هي الصح خوتي، يا هذه هي الصح. sauvegarder خوتي. OK هنا رانا شغل نطلعو على برا. Bon واش عندنا؟ جبيبان، وهادي نكسرو هاد ال vase هذا، نرفدو هاد الذخيرة. شوف لي هاد الباب، هادي مفتوحة وهادي مغلوقة، هادي مغلوقة خوتي. سماك هادي هي طريقنا. راني نسمع في الغراب هادوك، راني نشوف عفسة هنا. هادو يموت عليهم جعفر على بالكم، بيعوهم له. هكذا راني شغل خرجت لبرا، هكذا راني خرجت لبرا l'équipe. هاي فوارة، هاو غراب قتولي قتلوه، هاولي هاو غراب قتولي قتلوه خوتي. يعطينا مليح الكنوز، راح شبعنا كنوز يا. وهاو كنز واحد اخرى هنا لداخل، زعما مفتوحة هادي. ايه هادي جاب لي ربي لازم لها. With little help from another person I just might be able to get in from up there. هادي لازم récupérer و اشلي خوتي، تطلع من الفوق وتفتح لنا الباب. باينة الحكاية تاعها. ايه معمره هنا براميل، ذخيرة ذخيرة والو، قنبلة، grenade، ذخيرة ال shotgun، charger لي تشاف. كتسمعوا الزش برا. دخلوا هاد الباب. هنا كاين واقيلا jardin labyrinthe اذا شفيت عليه خاوتي، هاوليك ها، وفيه الوحوش وكذا، تزاقات علينا. لا شفيت عليه. هنا والو ياك، تما كتدخلوا لهاد الغرفة. شكون هادي؟ سموها لي هادي، نسيت اسمها خاوتي. But following a lady's lead just isn't my style. Put them up now. سموها لي. بابا واعرة. شتو؟ نسيت اسمها خاوتي، سموها لي. ايه هو بالبوسه يا بالكابوسه. تلعبي مع ليون. ليون. Long time no see. فكرني في اسمك. ايدا. ايدا. So it is true. ادا، كنت نعيط لها ادا بالفرنسي. About what? You working with Wesker. تخدم مع ويسكر، تعرفوا ويسكر؟ بابا بالك بالك ليون. What's it to you? شوفوا التكنولوجيا، شوف. Why'd you show up like this? دوك تهرب. See you around. دوك دير هذيك العفسة وتطلع. صوتات هذيك تاع Resident Evil 2. اللي كيديرنا chapitre هذا خاوتي، نكملو خفيف دري في ال chapitre اللي مورا هذا. رحت ايدا خاوتي. ايدا هذا نعيط لها زبيده، يتشابه هو. تحفظ. بس شو هناك شما نلقاو خاوتي قبل لا كاين طرقان بزاف بصح يا صاحبي. هنا ولا شيء. هنا كاين هاد ال vase نطردقوه، دو spinel هادي. خليت شو هنا. ايه هنا هو جعفر. فمل انت يعطيكم صح. هادو قلت لكم باين قراهم خاوتي، يا كي ن copier الفيديو parce que راني مستحفظ عليهم. هل شو؟ اوه شابه العفسيسه. كيفاه جعفر الكنزه وقدامك او يتمهبل خوتي، كنز قدامه ما شافوش زعما، لازم انا نرفدو نبيعولو. هيا فهموا. ها نبيعولك جعفر، هاي ما تفتحش هاد الخزانة. اروح نبيعولك هاي. Welcome. Got some rare things on sale. ارواح نبيع لك الكنوز، ارواح. ما عنديش بزاف دراهم، عندي 10,000 ايه 12,000 طاس. شحال غالي خوتي. Velvet blue. Velvet Blue واحد اخر، يطلعهم بالزوج direct هكذا. Spinel، spinel عندي بزاف، ها في 4 ب 8000 تربح خلاص. ما جبت لنا سلعه جديده؟ جاب لنا فاليزه جديدة خوتي، هذه ندوها، ما تحكوا لي والو خوتي، هذه والله غير نديها خوتي، مليحة بزاف هذه، بصح نخلصوا لي دراهم. يعطيك الصحة استاذ جعفر. Bon l'équipe، بقات لنا طريق واحدة برك واللي هي هذه، اللي هي هذه خوتي. حالة يتخوف شوية هنا. Shotgun حالة هنا والله ما يتعجب خوتي، يا ارصاص هز هز. شو الحقيبة جديدة؟ Ça va مليحة l'équipe، ترفد شوية خير من الأولى هذه. Check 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 check. Need to savor the time at hand. Bon طريق باب، شنو كاتبين لنا هنا؟ One last drink and the bottle breaks, returning us to the dust from whence we came. هذا مغلوقة خوتي وكاين كنز لداخل، كاين طريق منا ومنا، غادي نعبزوها. قلبت القرعة هذيك، شفتوها القرعة هذيك؟ هذيك القرعة باقي نتيريو عليها. هادي قلت لكم خوتي شفيت عليها، شفيت ولا لا؟ Malgré نسيت بعض الامور mais كاين عفايس هكا كي نعاود نشوفها، بصح واقيلا حتى تغلق علينا الباب هنا، على بالكم خوتي. ها والله غير عرفتها، ها بيجاوني. وشوفوا شكون صدم، شوفوا شكون صدم l'équipe صاحبي. اقصب اقصب، هاطي اقصتون، voilà زيدوا له بهادي l'équipe، voilà زيد له تشوف واحدة أخرى اللي كيديروها غير ب les grenades هكاك. ودروك shotgun، ها البوافه بتاعو من الله. هذاك العمى واقي اللي ما يشوفش مليح. قصني قصني قصني، هم يضحكوا عليا. ما تضروش هكا ليون، ما تضروش. Combine combine كل مليح. Charger charger لي خفيف دريفها مورايا، هاوليك. خوتي هذا ما يشوفش، يسمع برك، لازم هكا نعطوه غير بالعقل. لا شافني شافني والله غير شافني l'équipe. موت يا صاحبي موت. حليت الكنز هذا واش فيه؟ هذا كاع على جال هدية. نتكاولو هنايا خوتي. شافني لا راح نموت، كلالي كاع الحشيشه تاوعي. لا لا ماشي هكذا ليون، ماشي هكذا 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 خوتي، هكذا هكذا نقضيو الصلاح. اروحوا تشوفوا نتوما، خصها عليكم shotgun. اروح تشوف هادشي كنت قادر نهرب له. موت. لا لا باش كسر خوتي. كيف راح نخرجوا دوكا؟ ها l'équipe هاي ليك الخرجه، كنت قادر نهرب له واقيلا انا كسر في راسي معاه. صح شوف لي تشوكش مازدون نرفدو هنا. هادي وشنو؟ Grenade. ارا زيدو خوتي كش ما كاين حاجة واحدة اخرى. ها هادي الباب دخلنا منها. لا لا، هاي لك الباب اللي دخلنا منه. تسمى كاين هادي باب واحد اخرى خاوتي. خاوتي هادي باب واحد اخرى. لا لا، هادي باب واحد اخرى. تسمى كاينه هاد الباب وكاينه هادي اللي دخلنا منها هكذا. لا لا، même هادي واحدة اخرى خاوتي. ايه هادي وين تيرينا حقا العفسة هادي. ها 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 ها، c'est bon. زيد شوف ما كاين ولا شيء. معليش، تسماك حنا دخلنا منا parce que شفت من قبل واحد الطريق منا خاوتي. هادي هي هادي، شفت هادي ما طرطقناش هاد العفسة فارغة. هاي واحدة اخرى، هاي عطونا حشيشه مانيش مليح كاع. وهادي تفتح، هاي تفتحت، هاي حشيشه، هاي حشيشه طالبه معيش. ايه كاين عفايس هنا، تعبان، كاين تعبان خوتي. هاي طريبيا عليه كنت نحوس. شو الحبة بيض هادي عباكم شوفوا. طلعت ليش مليح مليحة. خليت شو الحشيشه، on sait jamais نلقى واحدة اخرى صفرا. غادي نبيعوها دوك، مانيش عارف الطريق اذا منا ولا من هيك خاوتي. زيد شوف هاي ليك كاين من هيك تانيك، هادو دراهم. كاين تانيك منا خاوتي. شوفوا الخير، شوفوا هادي ما تكسرش par hasard. ما شكيتش، ما داروش السيبله فيها صح. بالك لي بركش تعبان واحد اخر. زيدوا لي حشيشه الله يرحم والديكم. والو يا خو الله عارف والو. معليش نشوفوا هاد الباب وين تدينا خاوتي، واش ما نلقاو لداخل. لا لا، وشنو هاد الطريق؟ ايه عرفتوها الطريق خاوتي، عرفتوها ولا لا؟ لا عرفتوها يا اخي، جينا منا شفاو. وهاد الباب يا اخي كانت مغلوقه، شفيتو دوكا هي بدات الصفات. هادي هي بدات الصفات خاوتي. تسمى الطريقة هذيك اللي كنت شاك فيها هادي تفتحها. شتو شراطينا. تسمى الطريق l'équipe راهي منا، راهي منا، راهي منا الطريق خاوتي، الطريق راهي منا خاوتي. ما لقيتش حشيشه صفراء والليون راهو شغل معوق، نداويوه خير هاك داخل. Bon باب منا ومنا نقدروا نهبطوا، سبقوا في الباب هي اللي قريبه علينا مغلوقه، تماك رايحة نهبطوا منا. هنا راني شاك فيها اللوش خاوتي. يا بلاصة ليك حشيشه واحدة اخرى بصح خضرة، علاش نخبوها قد ما يكون عندنا الحشيشات هادو قليل. تشو هادي والو خاوتي، نعبزو هادي. هاني شاف فيها اللوش هاد الطريقة. شنو هذا؟ ايه دار لنا شغل pont مليح. هادي مغلوقة يا بازوكا، بازوكا خاوتي. كيف نقدروا نجوزو لهنا باش ندوها؟ تاقل ما عنديش وين نحطها، الحقيبة اللي شريتها جديدة وما تكفيش. راني نسمع الموسيقى. روح ما تشوفش موراك، روح روح ما تشوفش موراك، روح. هذيك البازوكا هذيك لحقنا لها. روح ما تشوفش موراك، روح صوتي. سلع تشوف، سلع سلع تشوف. خلي البازوكا هذيك هي الاخرى، كي نقتلو هادي نولو ليها، نولو ليها. خلي البازوكا هي الاخرى. هدي وراهم الاخرين خاوتي. هذا اللي كيديروه غير منا. مليحة هكا. الله شابة. زيد زيد يا بو زيد زيد. خاطي البازوكا هذه كيف رفدوها بصح ما حبش يرفدها. ها؟ ديك. بصح ما كاش وين نديرها ليكي. ما كاش وين نديرها خاوتي. لازم نعاود ننظم هنا الامور ونولو ريكيبيريوها خاوتي هكذا. هكذا. فيها خاوتي. خليني ننظم شوية الامور ونولو ليها. Bon وراهم هذوك الجماعة تاع مقبل. حبست الموسيقى. لازم نرفدو البازوكا هذه، رطيوها خاوتي هامليك. هادو تاع shotgun. ارواحو زيد. هكذاك. زيد. Voilà. ارواحو قربوا قربوا. زيد زيد. هكذاك. هادو هادي هي l'affaire تاعهم خاوتي. فينيوهم هكا. فينيوهم هكا l'équipe. Voilà. دوكا خاوتي عباك واش نديرو؟ نسينا شوية عطا من قبل. نسينا شوية money money. هامليك. هامليك خاوتي، هيا رفد. هكذاك. هادي ما تفتحش لا لا. خاوتي هاد البازوكا لازم نلقاو لها حل على بالكم والله لازم لنا حل تاعها. هذايا تاع من تاع ال magnum. والله غير مليح. Bon déjà خاوتي نقدروا نقصوا بلاصة تاع الداخلة هذيك هكذا. دوكا خاوتي على بالكم واش نديرو؟ نسيو هنا ننظمو شوية الامور غير بالعقل. عرفتو هكا؟ هاي جات سوا سوا خاوتي شتوها؟ ها؟ جات سوا سوا، شوفوا كش خدمت لها بلاصة شابه في الشباب. ها؟ باش نعطيها خاوتي، ها خليش بازوكا انا هنا مورايا. صح دوكا نعاودو نرفدو ال Red 9 نيكيبيوه ونطلعو نكملو الطريق تاعنا. هاي الباب، هادي هاد الباب، هاد الباب ندخلو منها. هادي voilà. كسرو هادي. Shotgun. هادي تاني كسروها. كاين هنا عمي جعفر وكاين هنا آلة حفظ. روح sauvegarder. Voilà l'équipe في الحلقة تاع هنا نحبسو هنا ونعاودو نتلاقاو غدا ان شاء الله ونكملو في القصة تاعنا. Sinon انا نقول لكم خوتي اتهلاو في رواحتكم. سلام.